وبشأن التظاهرات والاحتجاجات التي تجوب شوارع بغداد والمحافظات العراقية، نعود إلى السيد عدي الزيدي الأمين العام لجبهة كركوك العراقية. سيد عدي، مرحبا بك. حياك الله، أهلا وسهلا. يعني دعوات متكررة ومتعددة لإضرابات واحتجاجات في عدد من المحافظات العراقية وأيضا بغداد، كيف تقرأ هذه الدعوات وما مدى الاستجابة لها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. كما تعلم الحركة الشعبية لإنقاذ العراق وحركة تحرير كركوك اتفقت على أن يكون يوم غد إن شاء الله انطلاق اعتصام مستمر ليل نهار حتى تنفذ جميع المطالب. لقد طفح الكيل بالشعب العراقي، الشعب الذي جوع وقتل وهجر، والآن الشعب العراقي وخصوصا شريحة الشباب مستعدة كل الاستعداد لأن تضحي بأنفسها وتكون كما كانوا أخوتهم في مصر وفي تونس يرقدون في الشوارع حتى يستحصلون جميع مطالبهم، وخصوصا خروج الاحتلال وإنهاء هذه العملية السياسية الطائفية. سيد عدي، ماذا عن اعتصام يوم غد في ساحة الفردوس وسط بغداد؟ يعني ما هي مطالبكم سيد عدي؟ بالتأكيد المطلب الأول والأخير هو طرد المحتل وإلغاء جميع الاتفاقيات الموقعة بينه وبين حكومته في المنطقة الخضراء. المطالب الأخرى هي تحسين الواقع الخدمي والبطاقة التموينية وتشغيل الشباب ومحاسبة المفسدين والرشاء الموجودة في جميع دوائر الدولة. هذه أهم المطالب، ولكن المطلب الأول والأخير لجميع المعتصمين سيكون إخراج المحتل من العراق من دون قيد أو شرط، وإلغاء الاتفاقيات الأمنية التي وقعت بينه وبين حكومة المنطقة الخضراء. سيد عدي، هل تتوقع أن تستمر هذه الاحتجاجات والتظاهرات في شوارع العاصمة بغداد وفي المحافظات، أم أنها ستكون ربما ظاهرة عابرة أو يعني ربما نشوة لما حدث في تونس ومصر؟ لا ابدا ابدا، هي ليست نشوه. انت كما تعلم سيدي، المظاهرات والاعتصامات في العراق كانت قبل حتى ان تكون مظاهرات هناك في مصر وتونس. منذ سنين العراقيين يخرجون بمظاهرات، كلما ازداد بطش الحكومه ازداد اصرار الشباب، ولكن كشريحه الشباب اصبح لديهم دافع قوي، خصوصا بعد التغيير الذي حصل في تونس ومصر، وهم يعلمون انهم اولى بان يخرجوا لمظاهرات، لان البلد محتل ويوجد فيه حكومه عميله وحكومه لم تعمل شيء لمده 7 سنوات في العراق. والذي يثلج الصدور ان اهلنا في جنوب العراق عرفوا هذا المخطط، والان هم اكثر شريحه تريد الخروج على هذه الحكومه والخروج لاخراج الحكومه هم في جنوب العراق. واليوم وصلوا شباب كثر من المحافظات الجنوبيه كي يكونوا البادئين يوم امس باذن الله بالاعتصام. سيد عدي، المطالب التي ينادي بها المحتجون يعني أغلبها ونحن نسمع أنها مطالب اجتماعية، مثلا يعني تحسين البطاقة التموينية، تحسين الطاقة الكهربائية وأمور أخرى كثيرة. هل يمكن القول هنا أن هذه المطالب ربما تتطور لتصبح مطالب سياسية تدعو لإزاحة النظام الحالي في بغداد؟ بالتأكيد نحن على يقين أنهم لن يلبي مطالبنا. وجود هذا الكم الهائل من السراق في المنطقة الخضراء والرشا الموجودة والفساد المالي بدءا من رئيس الوزراء وانتهاء بآخر بواب لن ينفذوا ولو عشر مطالب الشعب العراقي. لذلك ستتحول المطالب التي لن تنفذ بالتأكيد إلى إخراج المحتل وإلى إنهاء هذه العملية السياسية الطائفية التي تأتي للعراق إلا الدمار والقتل. هم لن يعيدوا البطاقة التموينية كما كانت قبل الاحتلال، هم لن يعيدوا الكهرباء، لن تكون هناك خدمات، ونحن نعلم علم اليقين أنهم لن يعملوا هذا الشيء لأنهم لم يأتوا لخدمة المواطن بل لخدمة المحتل وأنفسهم. لذلك سيكون مطلب الشباب الثبات في الأرض، ونحن ومن قناتكم هذه قناة المقاومة نخاطب جميع أهلنا في العراق أن ينضموا إلى هذه ويقولوا كلمتهم نغير، ويجب أن يبدأ التغيير من الآن. سيد عدي، يعني ما هي رؤيتكم لردة فعل الحكومة، حكومة المالك الناقصة، إزاء هذه التظاهرات والاحتجاجات؟ يعني هل تتوقعون قمع التظاهرات على أيدي الشرطة والجيش المتشكل من الميليشيات التابعة للأحزاب والقوى السياسية في العراق؟
نحن نتوقع الكثير، وكما حصل في منطقة الحمزة في الديوانية وفي الناصرية قتل الشباب وهم لم يفعلوا شيء إلا أنهم خرجوا مظاهرة. نحن نتوقع منهم الكثير، ولكن إن شاء الله الشباب ثابتون ويفعل ما يفعل المحتل وأعوانه. ولكن أعتقد أن يوم أمس جاءت برقية من أسياد المنطقة الخضراء هم الأمريكان، وطلبوا منهم عدم التعرض إلى المتظاهرين، وهذا طبعا لا يهمنا إذا تعرضوا أو لم يتعرضوا. سيكون هناك آلاف الشباب إن شاء الله موجودين في الشارع في ساحة الفردوس، وستكون هناك اعتصامات مستمرة، وإن لم تلبي هذه الاعتصامات سوف يتحرك الشباب من ساحة الفردوس إلى المنطقة الخضراء، وسيكون لنا أكثر من مطلب بعد ذلك إن لم تنفذ هذه المطالب. من بغداد السيد عدي الزيدي الأمين العام لجبهة كركوك العراقية، شكرا جزيلا لك.